السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة ام ياسمين. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الكرواسات الصغار اللي كيجيو صراحة الله رائعين وغزالين بزاف، وكتقدروا تقدموهم للضياف ولا ديروهم الدراري الصغار الكوتي هكا. كنتمنى انكم تفرجوا الفيديو حتى الاخير، ونخليكم مع المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. باش نوجدوا لا كريم باتيسير البنات غادي نحتاجو هنايا عندي 3 بيضات، هنايا عندي 2 كيسان ديال الحليب، هنايا عندي 3 معالق كبار ديال السكر سنيده، وهنايا عندي 3 معالق كبار ديال المايزينا. الا ما كانش عندكم مايزينا قدرتوا ديروا في بلاصتو الطحين. هنايا غادي ناخذ واحد الكاسرول وغادي ندير فيها البيض كما كتشوفوا. من بعد غادي ندير السنيده، وغادي ندير هنايا عندي المايزينا، غادي نخلط هاد العناصر مزيان مع بعضياتهم بهذا الشكل. كيتخلط ليا داك البيض مزيان مع المايزينا والسنيده. صافي البنات، هنايا من بعد ما خلطت غادي نضيف الحليب ونبقى نخلط في نفس الوقت. صافي البنات، بعد ما ضفت الحليب دابا غادي ندير الكاسرونه ديالي على النار، وغادي نبقى نخلط باستمرار. ملي نشوف غادي تبدا تقال شي شويه غادي نحيدها من فوق البوطه. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا حطيت الكاسرونه ديالي على النار مهيله بزاف، يعني ما نجهدوش على النار باش ما تلصقش لنا ديك المايزينا في تحت الكاسرول. هنا درت على نار مهيله وغادي نبقى نحرك، يعني ما نوقفش يعني من التحريك. ومن غادي تبدا تقال ليا غادي نضيفوا الزبده. هانتوما البنات بعد ما تقالت ليا لا كريم باتيسير مع التحريك المستمر كتجينا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. صافي غادي نطفي البوطه، نطفي عليها البوطه وغادي نحيدها على النار مباشره. المهم البنات كيف ما كتشوفوا بعد ما حيدت لا كريم باتيسير على النار غادي نضيف عليها مباشره واحد الملعقه كبيره ديال الزبده. كيف ما كتشوفوا البنات زدت الزبده وغادي نبقى نحرك ندخل ديك الزبده لا كريم بهذا الشكل. انا البنات ما قلتش لكم ضفت في لا كريم باتيسير شويه ديال القشور ديال الليمون، يعني كيضيف عليها واحد النكهه اللي زوينه بزاف. انا زدتها غير هكاك يعني حيت كتعجبني. الا بغيتو تقدروا تضيفوها ماشي يعني ضروري. بحال هكا كتدخل الزبده حتى تذوب مع السخونيه ديال لا كريم بهذا الشكل. صافي البنات بعد ما دخلتها غادي نصب لا كريم باتيسير هكا في واحد يعني في واحد الاناء ولا طبسيل هكا اللي شويه غارق كيف ما كتشوفوا. غادي نصبها كلها بهذا الشكل. كما كتشوفوا البنات، ومن بعد غادي نغطيها بواحد الفيل اليمونتير وغادي ندخلها مباشره للثلاجه نخليوها تبرد. يعني ضروري من غادي نديروا الكرواسه اللي غادي نديرو فيها لا كريم باتيسير الداخل ضروري ما خاصها تكون بارده. داكشي علاش كنوجدها معكم هي الاولى حيت خاصنا نخليوها تبرد. صافي البنات غادي ندخل لا كريم باتيسير الثلاجه، خاص تكون الفيل اليمونتير ملامس لا كريم. غادي ندخل هاد لا كريم باتيسير الثلاجه
وملي تبرد البنات غادي نديروها في الكرواسون. دابا غادي ندوزو نصايبو العجين ان شاء الله. هنايا بدات لي تحضير العجين. هنايا عندي 2 كيسان كبار ديال الطحين ديال النوعيه ديال جيده كما ديال الحلويات وديال الكرواسون. هنايا عندي 2 معالق كبار ديال السنيده، ملعقه كبيره ديال خميره الخبز، غادي نستعملو قبيصه ديال الملحه. هنايا عندي 2 كيسان ديال الحليب دافي، ضروري ما يكون دافي باش تفاعل لينا الخميره. المهم هنايا درت 2 كيسان ديال الطحين. هنايا غادي نزيد واحد القبيصه ديال الملحه. من بعد غادي نضيف هنايا عندي ملعقه كبيره ديال خميره الخبز، 2 معالق كبار ديال السنيده على حسب الذوق. الا بغيتو كرواسات يجوكم حلوين. غادي نخلط هاد النواشف مع بعضياتهم مزيان بالشكل. صافي. ومن بعد غادي نضيف الحليب. هنايا الحليب راه دافي يعني باش تفاعل لينا الخميره. نخلط مزيان بالشكل. صافي البنات. هنايا بعد ما خلطت كلشي العناصر مع بعضياتهم غادي نغطي هذا الخليط وغادي نخليه يتفاعل يعني لمده 15 دقائق لما تفاعل لي الخميره، ونرجع نكملوا العجينه ان شاء الله. المهم البنات هنايا بعد ما خليت العجينه تخمر غادي نضيف هنايا نص كاس ديال الزيت. غادي نضيف بيضه واحده، وغادي نخلط. هاد العجينه ديال الكرواسه يعني معتمده عندي، كنديرها دائما وصراحه الله كتجيني غزاله ورطبه. انا كنديرها دائما كتعجبني بزاف، واكيد حتى نتوما البنات غادي تعجبكم وما غاديش تبقى تخطاكم. من بعد البنات هنايا غادي نضيف ساشي ديال خميره الحلويات. يعني الا بغيتوا ان الكرواسه ديالكم تجي طالعه اكثر تضيفوا كيس ديال خميره الحلويات. والبنات هنايا عندي 2 كيسان ديال الطحين. يعني العجينه البنات ما خصهاش تجينا قاصحه بزاف. غادي نستعمل على الاقل في هاد الكرواسه شي 4 كيسان ديال الطحين، وداكشي يعني كيبقى على حسب يعني الطحين اللي عندكم، حيت كاين شي نوعيه ديال الطحين اللي كتشرب وكاين شي نوعيه اخرى اللي ما كتشربش. المهم انا كتاخذ ليا 4 كيسان ديال الطحين. صافي البنات نبقى نضيفو كبشويه بشويه. ملي غادي نشوف بلي العجينه يعني بدات تقال ليا صافي غادي نستعمل نحيد هذا الفويه ونستعمل يديا. كيف ما كتشوفوا صافي البنات غنجمع العجينه وانا معكم ان شاء الله. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا بعد ما جمعت العجينه كتجينا على هذا الشكل، كتجينا رطبه ولينه. صافي البنات دابا غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر شي 30 دقائق ونرجع نخدم العجينه ان شاء الله. المهم البنات بعد ما خمرت لي العجينه
بعد ما خمرت العجينه كيف ما كتشوفوا ها هي. دابا غادي نرش الاول السطح ديال العمل ديال الطحين هكا بهذا الشكل باش ما تلصقش لينا. نديروش مزيان الطحين وغادي نفرغ العجينه بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. والعجينه البنات غادي نقسمها على جوج وغادي نشكلها ونكورها كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل. نكورها على جوج. العجينه كتجينا صراحه الله زوينه بزاف، سورتو ملي كنخليوها تخمر كتجينا حسن. وما ننساوش البنات تضيفوا الطحين كل مره حيت كتلصق. المهم البنات خديت اول كوره ديال العجينه وغادي نحاول نكرسها شي شويه بهذا الشكل بيديا كاول خطوه. كما كتشوفوا بهذا الشكل. من بعد غادي ناخذ واحد المدلك ندهنو مزيان من الطحين حتى متبقاش تلصق ونحاول انني نبسط العجينه ديالي مزيان نطلقها على شكل مربع البنات. كيف ما كتشوفوا يعني نحاولوا نطلقوها مزيان، يعني ما نطلقوهاش بزاف ما تجيناش ثاني رقيقه، يعني شي شويه وصافي على هذا الشكل. والبنات تاكدوا مزيان انكم يعني ترشوا مزيان سطح العمل ديالكم بالطحين هكا ما تلصقش لكم العجينه وما تعذبكمش. كما كتشوفوا على هذا الشكل. يعني انا كنشارك معكم هذه الطريقه ديال الكرواسه يعني سهله وما كتعذبش. البنات كيف ما كتشوفوا بعد ما طلقتها مزيان على هذا الشكل هنايا غادي ناخذ لا كريم باتيسير اللي خليناها تبرد. ها هي غادي ناخذوها وغادي نضيفوها على العجينه. نحاول نضيفوها في جميع الجوانب، نديرو شويه ماشي بزاف وغادي نطلقوها هكا على العجينه كيف ما كتشوفوا. نحاولوا نوزعوها ويعني الكريم باتيسير ملي كتبرد لينا كتجينا زوينه بزاف، ما كتجيش جاريه وما كتعذبناش في الكرواسه. البنات الا كان عندكم شويه الزبيب ولا قطع الشوكولا لي بيبي دو شوكولا زيدوهم كيزينوا الكرواسه اكثر. كما نتوما البنات بعد ما ضفت لا كريم دابا غادي نلويها على هذا الشكل. نلويها كيف ما كتشوفوا.
هانتوما نحاول نقادها، ودابا غادي ندهن شويه بالطحين باش نحطها. هانتوما البنات كيف بهذا الشكل، يعني العجينه خصها تجينا بحال هكا. نحاول نبركو عليها شويه. صافي البنات، دابا غادي ناخذ واحد الموس وغادي اولا نقطع هاد الجوانب هادو لي زايدين بوك، غادي نحيدهم، وهنايا غادي نقطع على هاد الشكل كرواسه كيف ما كتشوفوا. بهذا الشكل، يعني انا ما كنقطعهمش رقاق بزاف، يعني شويه وصافي. وخديت واحد البنات واحد الطاوه وفرشت عليها واحد البابي كويسون، وسخنت الفرن قبيله على درجه الحراره 180 باش من بعد ملي نخشيوليش الكرواسه يطيبوا، باش الفرن يكون سخون. هكا البنات كيف ما كتشوفوا صافي، يعني كيجيونا على هذا الشكل بحال هكا كيف ما كتشوفوا. ودابا غادي نفرشهم على واحد اللاطه. هانتوما البنات بعد ما درت الكرواسه ديالي فوق الطاوه حاولت انني نقادها، ودابا غادي نخليها عاوتاني ترتاح مده شي 30 دقائق ولا 15، المهم على حسب. انا كنفضل انني نخليها يعني تخمر شويه باش تجيني احسن. غادي ندوز الطرف ديال العجينه الاخر اللي خليت، وغادي نكرر نفس العمليه. المهم البنات هنايا غادي باش ندهن الكرواسات اللي عندي. هنايا عندي بيضه، غادي ندير معاها شي نص ملعقه صغيره ديال القهوه دايبه، وغادي نحرك هادشي. وها هو الشكل النهائي البنات ديال الكرواسات اللي وجدت معكم. كيجيو غزالين بزاف صراحه الله، واكيد ما غاديش تندموا الا جربتوهم. كيجيو غزالين الكوتي، والدراري الصغار كيعجبهم بزاف. كنتمنى انكم يعني تجربوا هذه الوصفه، وخليوا لي التعاليق ديالكم، والى الوصفه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم البنات.